بنيتي سحر. نعم بابا. انا طالع بابا، تردين شيء؟ اي بابا، بابا فدوى لعينك بابا، لا تفسخ الخطوبة. مو افسخ الخطوبة، وش هو هذا؟ هم خطيب. بابا مو احبه. حبتك حبه، هو هذا شي نحب منه؟ وجهه ابو بريص. بابا شو نسوي، اسمه رجال. صدق لو قالوا بالمثل اسمك رجل يا كعين. المي تنظف الجربان وتطفي نار العطشان. اوه ماكو باب مال مبردة، حايط منا منا. ايه كضيتك يا يابا يا ابويا. إيه هذا وين صار؟ هذا وين صار؟ إيه هذا وين صار؟ هلا بعلولي. مرض حتى مرض قمزتني. اوه هم بعدك تحوك يا اخي، هو مي وببلاش يدسبه وشلعت قلبي. وانت على اساس هسه انت انظف مني؟ لك من ساعة السوداء. اقول لك حك لي هاي بالله شوية، حك لي اياها. اشحت لك. حك لي هسه ما ظهري. علينا ما علينا، قل لي سويت على شغله قلت لك فيها. لك ما اقدر احكي، هذا ما ادري شنو طلع. اقول لك هو انا سويت لو انت سويت. لك بابا هذا ابو سحوره يدور عليك. اهو هم رجعنا لنفس القوانه القديمة. لك يا بابا يا قواني، الرجال صاير نار، يقول هذا بس الكفة زين اموتك قتل انت ويا اني اللي هو انا صاحبك وياك الوسخ. يقول بابا خلي يفضها خلال شهر، ترى اقتلكم اموتكم قتل. يسويها ذكي هذا، يسويها. علولي قلبي عيوني، خله حكله فدوى القلب، خله علولي مدايني كم فلس خله ازوج بيهن. ام ذاك وانا فلوس لي فما عندي. بعد هاي العمارة والفلوس هي بس ما الزواج. بابا انا رجال حارس هنا يا دوب مطلع مصرف كروتي. علولي فتوى لقلبك بس ايش كم فلس؟ انت ما رحت تصرفت، مو قلت راح اروح ادور لي منظمة، ادور لي صخام. يلا انا ما معتازك اصلا، اني حصلت على منظمة انسانيه. حصلت على منظمة؟ لك بابا اقبض. بابا هم يدورون مساعدات قاموا. علول انا اصلا ما محتاجك، بس هيك تجربك عبالي خوش صاحب. اصلا اني قدمت على منظمة الطموح الانسانية. يا بو وهاي ايش راح تسوي لك ان شاء الله؟ هاي اسمها منظمة الطموح. إيه ما عرفنا الطموح، دفضها شنو هو؟ ايش راح يعطونك؟ ولك راح تحقق كل طموحاتي. ايه ايش راح يعطونك بالله؟ انا اقول لك ايش راح يعطوني. إيه؟ المهار عليهم، إيه. والزفه عليهم، جيبه، والعرس عليهم، اقبال، والشقه عليهم. لا هاي هي. وفوق هذا كليته العشاء هم عليهم. لعد هذا العرس مالتك راح يصير بالفتحة الثالثة. بابا اقول لك رحمه لوالديك صديقي، اذا ذني كلهن على المنظمة، ايه لعد انت شنو عليك؟ اني علي الجهد. هاي هي بس الجهد. اقول لك اسكت اسكت، انت صار من عندي، خل اروح انا ايش عندي احكي وياك هسه المنظمة يزوجوني. روح روح خلي يحققوا لك طموحك، من اهم مداك واهم مدى طموحك. يا والله هذا يدور له منظمات انسانيه، ده روح سوي لك سلفه وتزوج، عمي لا تتزوج بالقبر احسن لك. روح. ايه المية تنظف الجربان وتطفي نار العطشان. لك قم. قم. ماكو شيء سلامتك الحمد لله زينين الحمد لله. شلونك شلون الصحة؟ الحمد لله بالخير وبالعافية. مات الولد الله يخليك. شلونكم؟ اقول لك شنو هاللغوه مالتك؟ انا قلت لك رسالة وصلتها لصاحبك لهذا المعفن لو لا؟ عماني كنت اتحلم بالليفه والصابونه وانت فزعتني. لك بابا روح لك. بابا عوف الليفه والصابونه، انت نتن نتن. احكي وصلت رسالتي لو لا؟ عمي رسالتك دزيتها حتى بالبلوتوث، قلت له عمي ابو سحوره اجى يسال عليك يقول اذا ما يفضها خلال شهر ترى اموتك، مو بس هو تموتك حتى انا راح يلوحني من الطيب النصيب. شو اني لو مال بنيه كاسره ظهري ومكلبه بي كان ما انطيها وافصل خطوبه من زمان، بس شو تسوي له؟ اعيد عليك بابا. المرة الاخيرة تقول له الك شهر واحد، لا تزيد ساعة ولا تنقص ساعه. افتهمت لو لا؟ عمي هسه أنت ما تقول لي ايش بعدك عايش؟ هسه جماعتك بالفتحة الثالثه، زين هسه روح خلي البنية تتزوج فضها. انا قلت لك اللي عندي وبس. عمي ابو سحاره. اسمع. هسه على اساس انت انظف مني؟ لك بابا انا قبل انا انظف واحد ببيت. يا علول ويا علول اجتك باخر التايد، يا علول اجتك باخر التايد، يا علول اجتك باخر التايد، انا علول. عيب لانك كبار، انت ما تستحي. انا همت لك صرت اثول وخفيف قمت اتمرقص. شنو السالفة؟ شكو ايش بيك؟ ولك سولفوا لي على هاي المنظمة مسوي شباب بالمنطقه، ولك راح اتزوج. هذا الحكي كله ولا اصدقه؟ زين. ولك بابا شنو ما صدقه؟ غير مزوجه شباب بالمنطقه. لك بابا شو اسمها المنظمة؟ اسمها منظمة الطموح. الطموح الطموح. لك بابا عود اذا اجوك وعاونك وواحد سالك وقال لك تعال عاتبني. اي هسه حتى هسه راح يخابروني. من يخابرك انت كل دقوا علي، خل اشوف. ألو؟ الو تفضل، من وياي؟ الله يساعدك. حبيبي الله يساعدك. انت محمد عبد الجبار؟ اي نعم انا محمد عبد الجبار. احنا منظمة الطموح. منظمة الطموح؟ الطموح؟ نعم. دول وينهم راح يسوون؟ منظمة الطموح الإنسانية. اي سولف. ودعما للشباب قررنا نزوجك. اي. ولهذا السبب اسمع القرار. اي. اولا الغايب والحاضر اي. والذهب اي. والعشاء لك اي. والغرفة لك اي. كلهن عليك. شنو؟ بس احنا علينا بدلة العرس، وبعد العرس تغسلها وتكويها وتسلفنها وتجيب لنا اياها. شلون؟ بمالا؟ راح يموتنا كتل ابو سحوره. حبيبي تريد كشف مستعجل لو تريد عادي؟ بيش هاي وبيش هاي؟ هذا المستعجل ب 25 والعادي ب 10,000. عادي عادي. نجيب قوة همته يا اهل ال 10,000 ملاعين. هاي والله شلون سالفة؟ اليوم نشتغل بس على العادي، لعد انا شلون راح استفاد؟ استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. نعيم عجيب، شنو ابويا؟ اشو يا اهلي جيتوا قبلي؟ العادي والمحسن، شنو الفيلم؟ حجي يا نعيم اقول استغفر الله العظيم. وش تصيح؟ قابل انا اطرش. حسبالي. حجي انت حاجز؟ عاجز؟ هذا شو تقول له بالله؟ انت ما تستحي؟ انا شفتني مقرم مكسر. انت تريد تبليني؟ انت حاجز حاجز؟ اي حاجز، بس لا تصيح، سمعتك انا اطرش. والله هسه احنا قوم دبرينها ويا الصاحين. دخلنا دعبله على الدكتور وهو يتفاهم وياه. مستعجل عادي. قوم بويا قوم حجي قوم طبع على الدكتور قوم. انا؟ اي. وصل سراي؟ طلع اسمه. يا فرج الله يا فرج الله. هاي النمونات. سلام عليكم يا دكتور. اهلا اهلا حكي. شلونك عمي؟ دمي بويه دكتور يرحم ذاكرك، انت سماعاتك بعدك ما خليت مثلك عرفت دمي، ايش بيه دمي؟ انت شنو تعلمني بشغلي؟ جاي اقول لك عمي مو دمي، عمي. حسبالي حسبالي. من شنو تعاني؟ والله يا ابني انا بصراحة كلي تعبان، انا ظهري وعندي شوية رض هنا بهاي العضلة، وانا عندي شوية كلياتي وجعني، واقول لك الصدق كلي سقط. حجي اني افضل لو تموت احسن. مهاوش مهاوش يا مهاوش. بلي دكتور. بلكي تجي تصير مستلزم اروح شيرين. هو هم شلع قلبه؟ مو انا موتني قبلك. ما يخالف نهاوش، خلينا نفحصه. حجي، افتح لي حلقك. شو يقول؟ حلقك، يقول لك حلقك. شو الصيح قابل انا اطرش. حجي، شوف. ما ادري شو يقول. عينك، يقول لك عينك. لك لا تصيح، انا مو اطرش. حجي، هاي بطنك ما بيها شيء. شوف والله، خلي افحص منك تتنفس. شو يقول الدكتور؟ شو يقول؟ ما اسمع. اذنك، اذنك. ايش فيها؟ يقول بيها وسخ. افحصها، افحصها. وك اسمع، انا اسمع، مو اطرش. مهوش هذا، قلقني. حجي، قوم اقعد، قوم اقعد، قوم اقعد، قوم اقعد، قوم اقعد. قوم اقعد. حجي، هاي رياضة صباحية لازم دائما تمارسها. حجي، نبضات قلبك ماكو، انت المفروض ميت حجي. ما ادري شو يقول. قلبك، قلبك. ادري، اسمع، اسمع، انا مو اطرش. مهاوش هذا، عرفت المشكلة مالته. روح وديه للسونار وللصيدلية مالتنا ونطيه الأدوية، أنا اللي راح أكتبهم لك. يا خطو احمد ابوك، انا شو كل شيء ما فهمت من ايدك لايده، سويتوني مصرع. حجي، شنو ما افتهمت؟ شنو ما افتهمت؟ أنا دكتور، شنو قبل ما افتهماني؟ أنا دكتور قاعد هنا، أنا شنو قدامك؟ والله جوز ثور. شنو الدكتور؟ احنا الشنفوزونية الدكتورية كلها عندنا دكتور. ابني مهاوش، روح ودي للعيادة والسونار والصيدلية مالتنا على مود نقطة، العفو، على مود نعالجه، اللي هاي الأدوية راح اكتبها لك. يلا مهاوش، اخذه على السريع، اخذه، تعبني هذا الحجي. اقول لك هذا الدكتور شو يقول؟ حجي، يقول لك تروح للصيدليه، دواء بصفه، ويراد لك سونار، سونار، ويراد لك اشعه. اقول لك ابوي رحمه الوالدك، يا سونار يا اشعه، انا جاي بالطريق اخذ السونار بالسيطره، وبالنسبه للاشعه، هذا الاشعه المن جايبها ابويا؟ هاي الاشعه مالتك؟ اي، مالتي. انت شو اسمك؟ انا زامل. أه. انت حامل يا زامل. انا خبطيت. مكيفة اني خلت لي شغالة، والله لو ملفة بايدي مو هواي احسن. ماما، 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 ماما. خير بنتي، شكو؟ تعالي قعدي. ايش بيك بنتي؟ قلقتيني. عندي موضوع وياك. شنو هو؟ احكي. تتذكرين الولد اللي قلت لك عليه قبل فترة؟ منو هو بنتي؟ هاي شبيك، عدولة. اي خير، شبيه عدولة؟ هو اليوم خابرني. شكو؟ شيريد؟ قال لي بموضوع، يريد يتقدم لي. زين بنتي، انت عرفتي اصله فاصله مستواه المعيشي؟ ماما، هو الولد خوش ولد. اي. وحباب، وأهم شي أحبه ويحبني، وحالته المادية وسط. مهم. هسه يطلع مثل ابوك الشفيه. ماما، تشبيه بابا. ما عليك بنتي، هسه اهم شي موضوعك انت، ما عليك. خلينا بموضوعي ماما، هسه تقولي له لبابا؟ اي، ليش لا؟ نقول له. يلا بنتي، يلا. يلا ماما. يلا ماما. هذا وين صار؟ ولك وين صرت؟ هلا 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 بجيل المستقبل، هلا بزلمتي. ولك اثبت، ولك اثبت، خل احكي وياك ولك. هلو بابي. هلا بابي، تفضل. بابي، اريد. فلوس؟ شو تسوي بيهن؟ اريد اشتري بيهن. ايش تشتري؟ علج. علج؟ ايش قد تريد؟ 100,000، 100,000 اشتري بيهم طلي؟ ولك اثبت عدل، ولك انت ابن ابو علي القصاب، ولك خزيتني. اقول لك امشي، امشي، روح فتح المكتب قدامي، لا اتيحك براجدي اثولك. بابا، خليني عايش اللحظة. بمشي. خليني اعيش اللحظة اللي قلت لي. يلا خليني اكمل. يا هاي الزلم، هاي زلمي. هذا لو شايفني بزمان شلون كنت، اني كنت عنتر. هاي شلون؟ عيوني معلاوي، تفضلي تفضلي استريحي معلاوي، اني خادم صغير لك معلاوي، انا ايش عندي غيرك يا معوده؟ اقول لك اكو فد موضوع. لحظة دي نصيحة. عسل تعاي بنتي وقعدي هنا. ايش بيها عسوله؟ اكو شاب وياها بالجامعة ويريد يتقدم لها، واني موافقة، وانت توافق يعني توافق. كلامك اوامر معلاوي، تدللين بيك خير وتدللين، وان شاء الله اشوفه واعطي رايي بيه اسال عليه، لازم اسال عليه. زين هو راح يجيك للمكتب العصر. يجيني للمكتب؟ اي. اهلا وسهلا بي، بس شلون راح اعرفه؟ شنو شلون تعرفه؟ غير وياها بالجامعة يجي شايل كتب. ها يعني شايل كتب يجي واعرفه هو. اي. ان شاء الله. توافق يعني توافق، okay؟ تدللين عيوني معلاوي. يلا ماما عسل يلا. خلي اشوف هذا جهز المكتب لو لا. اسمعي زين. عيوني تدلل. السلام عليكم عمي. وعليكم السلام، اهلا وسهلا ابني، تفضل استريح. اشكرك اشكرك عمي. الله بالخير. الله بخير والعافية. شوف ابني، اني سالت عليك وقالوا عليك انت خوش ولد وابن وادم. اشكرك اشكرك. ولهذا السبب اني قررت انه اللي تؤمر به يصير. يعني معقولة الرشوة صارت حلال؟ بس عمي. عمك اذا تحبه وتريد خاطره اسمع كلامه. بس عمي. ابويا اسمعني، هاي بنتي الوحيدة، وبنتي الوحيدة انا لازم انت لازم تعيشها بمستوى نفس المستوى اللي معيشها بيه اني يا ابويا. بس عمي. حبيب قلبك عمي، عمك اسمعني يا عمي، خلي احكي اني عمي. اي عمي كمل. هاي بنتي الوحيدة بابا، اريد منك الحاضر والغايب مالها. اي. تلشدات بتلشدات. يا ادري ماخذ لي كوستا. بابا بنتي بيها ضمان 5 سنوات، هاي ايش بيك انت يا ابويا؟ شوف ابويا، المطبخ اريدك تستورد لي اياه من ايطاليا. كمل كمل. والغرفة تستوردها من فرنسا. والسيارة لا علي السيارة، بس اريدك تشتري لها بيت ركن وبشارع تجاري. عمي والطليان هذن المرضى اللي جت ماشيين ويا الصاحيات. يا طليان. عمي اسمع، اني موظف بوزارة الصحة وجيت اقول لك اغلقت محلاتك بسبب مخالفة تعليمات الوزارة. انهجم بيتي. موتي أيتها الخائنة، يجب أن تموتي حتى لا تخوني رجالا من بعدي. موتي. هاي ايش بيك يا معود، خنقتني من صدق. اوقف ولك اوقف، ايش تسوي؟ خنقت البنية. لك بابا تريد تورطنا، تريد تورطنا خمورطه، ايش بيك؟ هاي ايش بيك عمو قاعد تسوي بروفه؟ انا ابوك بروفه. وجاي يمثل واستاذ عليان وصانا نضبط الدور. سعد عليان صار مخرج؟ يلا بابا اخذ البنية وامشي روح واشفيني شرك يا ابني، اخذها وروح. ماشي بابا ماشي. لا اله الا الله، كان ورطوا ويا هالمرة هاي. عليان معقولة صار مخرج ويمثل؟ ما تخش بعقلي. ابو فليحه السلام عليكم. اهلا عليان، اهلا اهلا وسهلا ومرحبا. يا لشوقي لك. تفضل تفضل عليان، قول احكي احكي. ابو فليحه اني عفت الولد والبنية بالبروفه، وين صاروا؟ بابا رادوا يورطوني ورطة، انا لقيت انه يخنقها عبالي صدق. ابني هذا بابا ده نمثل، ردت اجيبه بعجل. بس من قال لي استاذ عليان موصينا انا سكتت. ابو فليحه هذا فن، هذه رسالة لازم توصل لكل الناس. عليان علينا ذني انطيني من الاخير. ابو فليحه ابنك شبيه؟ ابنك نابغه، ابنك واصل. حلو ادري بيه. ذاك الشبل من هذا الاسد. ابو فليحه عيوني ابنك اتعب عليه، اكيد اتعب. اكيد. شوفه شوفه، ابنك راح يعلق فوق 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 هناك. دا اشوفه دا اشوفه. ايه. احكي. ابنك عنده طموح، فنان كبير. حلو حلو، احكي لي من الاخير. ابنك يراد له شوية تعب. فهمنا. ابنك قنبلة. يا ستار يا ربي، ما مكفية المفخخات انه قنابل. ابو فليحه يراد كم فلس. كم فلس؟ هن 250 صار لهن سنتين ما رجعت. رحمة لابوك يا فلس، وش تسوي بيهن؟ انت ايش قد جواك؟ انا ما عندي غير بس مليون واحد وما قبل. قبر لفك. شلون؟ لا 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 لا، قصدي انه موضوع القبر عوفه بعدين. ابنك نابغه. شو محضر لي؟ احكي لي طيب من الاخير. ابو فليحه. ايه. ابنك يراد له 7 8 مليون. اقول لك انا ما عندي هيك مبالغ، اذا ما يشجعني واشوف صدق عودك الساعة نتباحث. ابو فليحه. بلي. ابنك دجاجه. شلون؟ اللي تبي الذهب. اذا تبي الذهب انا موافق، احكي لي يلا. ابنك راح يجيب لك كنوز، المنتجين المخرجين كلهم راح يركضون وراه، راح يركضون وراه. زين زين زين، بس لا تنسى لازم يراد له فلوس، يراد له تحجز له استوديو، مخرج، مؤلف، كل هذا انا اتفقت وياهم. يراد له 7 8 مليون مو اكثر. افتهمت افتهمت. اقول لك عليان عليان، انا هذا اللي خلي مليون بيدك هسه، مشي امورك والله كريم. هذا الشغل المضبوط حبيبي. بعد ماكو شيء؟ والله احتمال سالفة صدق. عليان عليان. قول. تاخذ هاي همينه مليونين، مشي امورك وبعدين نتفاهم على الباقي. اعتبر ابنك بالجو. شنو بطيارة شي؟ طالع. بس لا تنسى ابو فليحه ابنك دجاجه. شلون؟ راح تبيض لك ذهب. انا طالع. ابو فليحه الله يساعدك. ذهب. شو جاي تبقبق؟ بقبق ذهب. شنو ذهب؟ عليان راح اسوي ابني دجاجه وتذب لها ذهب. وك يا ذهب، هو انا ادور على عليان. عليان هسه كان واقف يمي. عمي ابو فليحه عليان نصب علي، اخذ مني 50 مليون دينار، قال لي امشي اشد لك رجل بالهند، مو تدري انت رجلي طارت بالانفجار؟ ادري بس صلوات شفتك واقف عليها. عمي راضي اني ولو شد رجل مال واحد صيني قصير. بعد شنو المشكلة؟ عمي هذا من اخذ مني 50 مليون دينار، واني بالبنك طلع بايك كليتي. وكل هجم بيتنا انا وياك. عليان 56 كيو. ماكو امان ماكو امان، احمد عضوة برلمان. هاي القصة يا اخوان قصة حميد وعلوان، وردوبان وردوبان اش عملت حميدة بعلوان. قلت لها يا حميدة اقعدي فلسين ونص ترى ما عندي، سمعيني وشوية تهدي هالحصيرة قصب وبردي. قالت لي إلا البس وردي واصبح عضوة برلمان. ماكو امان ماكو امان، احمد عضوة برلمان. حميدة بنت السلطان ما تدري بحال الجوعان، حمايتها 3 نسوان. صعبة وثولة وام لسان. ماكو امان ماكو امان، حميدة عضوة برلمان. جابت لي حفنة شوكليت، خاف اكلها وابيع البيت. حميدة تلعب روليت، والوضع في كان وكان. ماكو امان ماكو امان، حميدة عضوة برلمان. قضيها شوديا بديا، عوديا نسدد بعدين. هو هذا الشغل الزين، شربت لحمي دف لسين. ماكو امان ماكو امان، حميدة عضوة برلمان. الله يا برلمان، تحت القبة اشكال الوان، يسموه مجلس عيان، لم العوبة وام لسان.